ما نقصدش تجرح غير في اللي يتبلاني. نوقف ونطيح ما يكسر، نوقف ونطيح ما يتكسر راسي. زكارة في عدياني، نخرج لهم بغنية. أيا وهادي في خاطر contre على الغيارين، أيا وهادي contre على الحقارين، أيا وهادي contre على المسمومين، أيا وهادي contre على الحسادين. يا لا يا لا يا لا يا لا لا لا. ما كانش autotune. Merci اميرتهم يا عمري. واش تحبوا نغني لكم يا عمري؟ انا j'adore المغرب، نموت على المغاربه خوتنا. ها comment؟ ها c'est quoi ça la chanson؟ تشوفي كي نسجلها، ne vois pas maintenant. شوفي كي نسجلها. Alors voilà, c'est je suis en live, désolé. هذا هو le petit live. انا لبس راني خسارة فنانة. لا لا، أنا خديت حقي. أنا تعرفوا combien d'albums عندي؟ Combien de chansons؟ المغربي عندي deux albums، تونسي عندي deux albums، l'Algérie من شاوي. كيف ما خديتش حقي؟ حقي خديتو، درت المجد ودرت des clips avec des centaines de milliers d'euros. الكليب نتاع اهل المغنى كلفنا 160 الف دولار. الكليب تاع التشكرات بالمئات الف دولار. هذه ما خديش حقي. حنا راح نقول لك كيفاش. La plupart، الأغلبية عندهم نرجسية، c'est des narcissiques. Ils ont le sadomaso de voir quelqu'un de bien يطيح باش تقول مسكينة طاحت بيها، طاحت بيا. Elle n'a aucun vide, elle est entourée. Celui qui dit le vide. Je suis entourée غير بالشابات. شوفوا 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 de qui je suis entourée. Je suis entourée de mes vrais amis. شي الخردة، كل وحدة شابة خير مني. شهرزاد. Son amie, elle est venue de l'Iran pour la voir. Ma copine, elle est venue de Tahran. Elle n'est pas dans le vide, voilà. Et je suis pas dans le vide, je suis comme une reine. أرسلوني ألف شيرات.